آلاف الحدائق تزرع في المملكة سنويا. كل ده ليه؟ علشان الشجر. سين سؤال، ليش حلقة كاملة أصلا عن الأشجار والتشجير؟ هي صديقتنا، هي الرئة اللي نتنفس منها. ليش الخضار مهم؟ ليه؟ سين الليلة 6 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.